البنات، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وفي اتم الصحة والعافيه. انا الحمد لله راني في نعمه، ربي يدومها عليا وعلى الجميع. حبيت نشكركم قبل على التعليقات تاعكم اللي عجبوني تاع اليوم، يعني اليوم العشية. دوكا راني هذا روتين مسائي رايحة نديرو معاكم. عجبوني بزاف تعليقات تاعكم تاع العشية كيما حطيت لكم la vidéo تاع العودة. ان شاء الله ربي كامل يفرحكم، ان شاء الله يرزقكم من حيث تحتسبون ومن حيث لا تحتسبون، امين يا ربي. Bon البنات، راح ندير معاكم روتين مسائي. شجعتوني باش نصور، donc حطيت كيما رايحين تشوفوا من بعد شويه، حطيت حوايج راهم يدوروا في la machine وراح نغسل الماعن هادوما كيما جا الزوج فطر، يعني غير طبسي برك، وهذه تاع القهوة، دار قهوة كحلة. ومن بعد ندور العشاء، ما على باليش، مازال مانيش عارفه واش رايحة ندير عشاء. خليكم معايا، رايحين نشوفوا la vidéo. مازال ما على باليش واش رايحة نحط فيها ولا واش راح نصور. راكم معايا وراني معاكم، وان شاء الله يعجبكم الفيديو. نشكر تيتا بسكاويتا، نقول لك ربي يحفظك وربي يخليك وربي يعليك ان شاء الله، كيما فرحتيني ربي يفرحك يا ربي ان شاء الله. ثاني كاينه شهرزاد جعفري، ثاني كامل دعيتوا لي وكامل باركتوا لي وكامل فرحتوا لي، ان شاء الله ربي يفرحكم نتوما ثانيت. هذه هي البنات، donc خلوني نربح شوية وقت على الاقل باش نقدر ندير لكم المونتاج الغدوه ان شاء الله، باش نحط لكم la vidéo. بالك يكون فيها نزيد معاها شوية تاع الصباح، بالك نخليها حتى لليل ونطلعها لكم، ما على باليش. المهم راكم معايا وهذه هي، يلا مع بعض. كيما راكم تشوفوا البنات، كنت درت الحوايج. ما رانيش نطول، يعني مانيش نلم بزاف، راني ندير غير تاع يومين ونغسلهم هكذا باش ما نكثرش على روحي وما نتعبش روحي. ثانيت ندير الحوايج تاع يومين ونغسلهم باش ما يتلايموليش. Donc درتهم خليتهم يدوروا كيما كنتو تشوفوا، ورحت باش نغسل الماعن تاع القهوة ومن بعد ندور العشاء. هذه هي. بصح قبل ما نكمل معكم الفيديو نحب نشكر كامل البنات اللي بعثوا لي. كاينه فاطمة طيلب، نشكرها بزاف وندعي لها هي بالذريه الصالحة. ثاني قالت لي دعي لي ان شاء الله ربي يرزقني، ان شاء الله ربي يرزقك انت وحسن بن حمو، اللي كانت ثاني قالت لي عندي 4 سنين ونص تاع الزواج وما عندهاش دراري. نقول لك ان شاء الله ربي يرزقك الذرية الصالحة في اقرب وقت وتفرحي ويعمر حجرك ان شاء الله، ونسمعوا من عندك خبر يفرح، امين يا ربي. كاينه تاني تيتا بسكويته، نقول لك ربي يحفظك، كنت ذكرتك في البداية تاع الفيديو ونزيد نذكرك لكانك متتبعه وفيه للقناة ودائما تدعمني بتعليقاتها وتشجيعاتها وكلامها الحلو. نقول لك ربي يعطيك ما تتمناي ان شاء الله. كاينه تاني ام اسيد، ثاني نشكرها ثاني على التعليق تاعها. يعني من هذا المنبر نشكركم كامل باللي شفيت على اسمائهم. سهام سام ثاني، normalement تسكن في برج الكيفان، الله اعلم تكون في برج الكيفان. المهم هادو هما المتتبعات اللي راهم باينين واللي كانوا يسقسوا عليا واللي كانوا يحوسوا عليا كي كنت غايبة. نقول لكم ربي يحفظكم نتوما ثاني، وان شاء الله ربي يرزقكم كاع واش تتمناو. هذه هي. Voilà البنات، قلتوا لي حاضري على روحك، الحمد لله. يعني الساعة هذه راني نحاضر على روحي، ما رانيش نفورسي. كاين حوايج اللي نخدمهم دائما، كاين حوايج اللي ما نصوتيهم ما نخدمهمش دائما، كيما التسياق ما نسيقش دائما، ما عنديش اللي مرمد لي. Donc هذه هي. Voilà، درت معكم la routine تاع العشيه. كنت كيما كي كملت غسلت الماعن جزت شللت الحوايج. والله يا البنات غير عبالكم كنت نشلل فيهم وننهج، يعني نلهث والله. Vive machine à laver automatique، دخلي خرجي، هذا واش تحوسي. Sinon كي تكوني هكذا مريضه والله العظيم غير معاناة، نحيهم شليهم عاودي رجعيهم، والله غير بزاف. المهم شللت الحوايج وخرجت باش ننشرهم. كانت واحد النسمه تضرب، يعني الله يبارك جات نسمه باردة مع العشية. وشنو اليوم راهي سخانه بزاف، راهي واحد السخانه اليوم ما عندكم ما تشوفوا، والله العظيم غير طبنا. وما حبيتش نشعل la clim، قلت خلي مازال الحال. هذه هي يا البنات. وتانيت واش راح نقول لكم، كملوا معايا الفيديو، يعني هو برك. برك، يعني درت هكا، راني ندير فيديو قصار، مانيش نطول، ما عنديش حاجات بزاف راني نديرهم، يعني كيما راكم تشوفوا، à part طياب ولا غسيل ولا تخمال. هذه هي. بعد ما كملت نشرت الحوايج، جيت درت العشاء، درت les frites ودرت شكشوكه تاع سلك، يعني حاجة خفيفه، و هذا ما كان. كما يقولوا الله يدومها نعمه. هذه هي، وهذا واش راني نقدر ندير، غير حوايج خفاف، ما رانيش نقدر نوقف بزاف مع ال potager. تصيبوني نخدم ونريح، نخدم ونريح، باش ما نتعبش روحي. entre-temps كنت تاني شمخت الحميصه، parce que عندي شحال وانا ننساها، يعني نحتاجها باش نخدم بها، عندي اليابسة بصح ننساها. هذا النهار والله غير قلت اليوم ça y est، مادام جات عيني فيها نروح نشمخها. وانا كي نشمخ الحميصه نشمخها بلا levure chimique، يعني تعطيكم نتيجة هايله، جربوها وعلى ضمانتي. يعني انا نشمخها دائما بلا levure chimique، تعطيني نتيجة هايله، ما تطولش في الطياب تاعها وطيب زبده. هذه هي البنات. donc كان كما قال فيديو تاع فترة مسائيه، ما شاركت معكم كلش، يعني حبست juste مع العشاء. صباح الخير عليكم البنات، راهي 11 غير ربع، هذا وين نضت. شوفوا الحالة كيفاش راهي سخونة سخونة سخونه. اليوم في حاله. راح نخرج ندير الحوايج ندخلهم على خاطر نشفوا، كنت غسلتهم البارح العشية معاكم، ومن بعد نشوفوا واش نديرو. هيا الله معايا. هاي ليك البنات، شوفوا النهار تاع اليوم كيفاش كان، راه اللون تاع الشمس يعطيكم الاخبر، كانت واحد السخانه vraiment تقتل. هذه هي. تمتم دخلت الحوايج، دخلتهم سخونين يغلو، وانا زدت سخنت معاهم، وكنت كملت الحميصه تاعي كيما راكم تشوفوا. كملت، يعني دخلت مور ما دخلت الحوايج رحت الحميصه تاعي اللي كانت باتت وتنفخت، شوفوها يعني الله يبارك كيفاش خرجت لي. صفيتها وغسلتها وخليتها تستقطر هكذا باش يروح لها كامل الماء هكا، باه من بعد نديرها في les sacs de congélation ونحطها في فريجيدار، تبقى لي يعني على حبه ما تلصقش في بعضها، ونجبد la quantité اللي نسحقها. bien sûr نشلوها plusieurs fois parce que يعني نحيو لها كامل هذوك، كيما يقول لك هذوك les gaz اللي يخرجوا منها كامل نحيوهم. en même temps l'excès تاع هذيك la levure chimique تاني اللي بقى فيها هو تاني تنحيه هكذا حتى يخرج لي الماء صافي باش نحبس ونخليها تستقطر. النهار هذا كان الزوج ما خدمش، ما راحش يخدم، donc ما درت والو à part الفطور. دخلت هذوك الحوايج و à part الفطور برك اللي درت فطور خفيف، كنت درت شلاضه. وانا كيما راني نشمخ في الحميصه، قلت لكم ما نوضش بكري، donc رحت طميت برك الدوزان هذا تاع القهوة حطيته في الكوزينة و attaquيت الفطور تاعي. درت بطاطا مغليه مع بصل وطماطيش، كيما محبوبه الجزائريين الشلاضه هذه، كاع الناس تحب تاكلها كي يسخن الحال. و comme اليوم كان بزاف سخون، يعني خرجت درتها وتهنيت يعني من الفطور هكذا، درتو في وقفه. والله يا البنات غير الماعن تاع القهوة وتاع الفطور ما غسلتهمش حتى جات العشية باش غسلتهم، ويعني ما عادش تخلص الدنيا، حنا نخلصو شغل ما يخلصش. هذه هي. donc لميت كلش وخليته فوق ال potager حتى كي استعفيت ودرت la sieste، من بعد نضت غسلتهم في غردي. هذه هي. وبالمناسبة يعني اللي وصلت في الفيديو لهذه المرحلة نقول لك حبيبتي ما تنسينيش بال j'aime، ال j'aime تاعك هو اللي يخلي الفيديو يوصل للمشاهدين واحد اخرين، يعني كيما راكي تشوفي فيه انتي يلحق المشاهدين واحد اخرين. هاوليك الفطور تاعي، كنت شويت الفلفل، غليت البيض، غليت البطاطا، وقطعت بصل وطماطيش، وكنت خبزت كسره وحده. هذه هي. وخرجنا للجنينه يعني باش نفطروا ثما، وكانت معنا بنت لوستي ربي يحفظها. donc هذا هو الفيديو تاع نهار اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. ادعوا لي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.